اغرب القصص اللي ممكن تسمعها في حياتك. في 2018 كان ساكن واحد الراجل في المنطقة الجبلية، وكانوا جوج ديور، دارو ودار شي ناس حداه، ما كانش كيعرفهم. واحد النهار غيمشي ينعس حتى غيسمع الكرة ضربات الباب بالجهد، وغيسمع حتى الصوت تاع الدراري. ملي يخرج لقى غير الكرة وما لقى حتى شي واحد. الغد ليه ملي مشى عند هذوك الجيران اللي كاينين حداه ولقى غير واحد الراجل كبير وما عندوش الولاد. هنا الراجل غيتخلع، والغد ليه غيسمع نفس الصوت تاع الدراري. ملي غيخرج ما غيلقى حتى شي واحد، وغادي يحاول ينسى هادشي. واحد النهار كان في بيتو، وملي دار شاف الشرجم لقى واحد الكائن اللي غريب كيطلع عليه.